كيكة التنحيف خالية جلوتين ودهون وسكر، باكل منها قطعتين يوميا وبخس. عارفين ليه؟ لان سعرات القطعة منخفضة جدا. مش بس بستمتع بقطعة كيك هشة كده وخفيفة وجميلة، لا كمان بحس معاها بالشبع لانها عالية بالبروتين. ده اكتر سناك ممكن تجربوه يحسسكم بالشبع لساعات طويلة. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم. كل اللي انا هحتاجه علبتين من الزبادي، يعني تقريبا 200 جرام زبادي عادي او زبادي يوناني، يعني زي ما انتوا عايزين، و100 جرام من الدقيق. انا هستخدم دقيق الذره الاصفر، ده واضح جدا اهو لونه، يعني علشان تكون وصفه خاليه من الجلوتين. لكن في بدائل كتير قوي لنوع الدقيق ده هقولها لكم واحنا بنشتغل مع بعض في الوصفه. معايا كمان بيضتين ومعلقتين كبار من الكاكاو الخام، سكر دايت للتحليه، بيكنج باودر، وكمان رشه كده من بيكربونات الصوديوم علشان تخلي معانا الكيكه هشه وجميله. زي ما انتم ملاحظين الكيك ما فيهوش اي ماده دهنيه، وفي نفس الوقت هيطلع هش وخطير. بس اهم حاجه تتابعوا خطوات تحضيره. اول ملحوظه هقولها لكم مهمه جدا في نجاح الوصفه، لازم الزبادي والبيض يبقى واخد درجه حراره الجو، مش ساقع من التلاجة. دي اول حاجه بتفرق في نجاح الوصفه. تاني حاجه بقى طريقه التحضير وقوام العجينه، ان انت تظبطيه زي ما بتشوفيه معايا في الفيديو. طبق كده هنزل بالبيض. طبعا في بيض في الوصفه لازم نستخدم اي نكهه تكنسل ريحه الزفاره، فانيليا، قرفه، برتقان، اي حاجه انتوا حابينها. انا هستخدم نكهه القرفه، وكمان سكر دايت حوالي 3 معالق كبيره. بالنسبه لي انا كفايه قوي كتحليه للوصفه دي. بديل للسكر الدايت ممكن تستخدمي سكر جوز الهند او سكر التمر، وبالكميه اللي تحبيها. عسل انا ما جربتش خالص في الوصفه دي قبل كده التحليه تبقى بالعسل، علشان ما اقولكوش ينفع عسل وتطلع معاكم معجنه. وهقلب كله في بعضه حلو جدا لغايه لما السكر يختفي ويدوب، وفي نفس الوقت ادخل شويه هواء لخليط البيض بالسكر. كده حلو جدا. انا مجرد مزجت كويس جدا البيض مع السكر لغايه لما دخلت شويه بابلز للخليط كده، والسكر داب تماما. دلوقتي هنزل بالزبادي اللي هي تبقى بدرجه حراره الجو، باكد عليكم. تعالوا بقى اقول لكم بالمعالق هم قد ايه. قلت لكم انا محتاجه حوالي 200 جرام. ادي كده معلقه، 2 3 4 5، ودي هتعمل معايا معلقه، يعني 200 جرام من الزبادي، 6 معالق كبيره بمعالق الطعام العاديه. واقلب شويه حلوين، اخلط الزبادي كويس جدا مع الخليط السائل ده. تحفه كده، حلو جدا. يلا بينا ننزل بالمقادير الجافه اللي هو دقيق الذره. انا هستخدم من دقيق الذره يا جماعه 100 جرام، يعني تقريبا 8 معالق كبيره مليانه. وانا بشتغل كده هقول لكم بدائل لدقيق الذره. حضروا بقى ورقه وقلم كده علشان تكتبوا ورايا. ينفع طبعا بدقيق الشوفان، ينفع بدقيق الشعير، دقيق حمص ودقيق رز، دقيق لوز، كل انواع الدقيق دي هتنفع. يعني الوصفه من الاخر مناسبه لكل انظمه وانواع الدايت، وكمان مريض السكر. كل واحد بيختار نوع الدقيق المناسب لنظامه الصحي. وكمان هضيف معلقتين كبار من الكاكاو الخام، طبعا ده غير محلى، معلقه كبيره من البيكنج باودر بالشكل ده، رشه بالظبط كده على طرف المعلقه من بيكربونات الصوديوم، بتفرق جدا في هشاشه الكيك اللي هو بالكاكاو بالذات. واخيرا عليهم معلقه كبيره من الخل. ونبتدي نقلب المقادير دي كلها في بعضها كده بالراحه من تحت لفوق. ولما اخلط كله في بعضه حلو جدا، اشوف بقى القوام محتاج يتظبط. يعني لو خفيف ازوده دقيق، لو تقيل ازوده ميه او حليب. بسم الله ما شاء الله. وانا بقلب كده واضح قد ايه العجينه اسفنجيه. هديها تقليبه كده بالمضرب السلك افضل، علشان لو في تكتلات من الدقيق والبيكنج باودر تفك. بس كده كده كله اختلط مع بعضه حلو قوي. قوام العجينه ممتاز ممتاز بجد. شايفين عامل ازاي؟ مش محتاج يخف ولا يتقل. بالنسبه لي كده مظبوط جدا. لو حسيتيه معاكي تقيل شويه خففيه بنقطتين من الميه. ودي معايا الصينيه. انا هستخدم النهارده صينيه الانجليش كيك، هي دي اللي متوفره عندي. هدهنها مسحه من الزيت، والصينيه دي مقاس 20. بينا هنزل بعجينه الكيك. بسم الله. شايفين معايا القوام؟ بسم الله ما شاء الله، اسفنجي رهيب، من احلى الكيكات باذن الله اللي هتجربوها.
وده معايا بيكون شكل الكيك النهائي. دلوقتي انا هدخله الفرن على درجة حرارة 180 في الرف الاوسط. وده معايا بيكون شكل الكيك النهائي. بسم الله ما شاء الله، شكله خطير، انتوا مش متخيلين ريحته عاملة ازاي. يا ريتكم معايا وتشموا الريحة بنفسكم. القرفة مع الكاكاو تجنن. وشايفين هشاشة الكيك بسم الله ما شاء الله ارتفع ازاي وملأ القالب كله. دلوقتي هطلعه معاكم من القالب ونشوفه بقى من جوه. انا سيحت بقى كده مكعبين من الشوكولاته الدارك علشان اعمل تزيين، لكن الحقيقه ان الكيك مش محتاج اي تزيين بكل صراحه، يعني ده مجرد تزيين بس عشان الشكل النهائي معاكم. انما الكيك خطير بجد، مش محتاج اي اضافات. ورشه كده من اي مكسرات زي ما قلت لكم، ده مجرد تزيين. ويلا بينا كده نقطع مع بعض قطعه. بسم الله. بصوا الجمال ده. كيك يا جماعة من غير ولا نقطة أي مادة دهنية، لا زبدة ولا زيت ولا سمنة. وشوفوا فراغات الهواء والجمال رهيب، مفيش كلام يعني. أحلى كيك هتجربوه بجد، وهترجعوا تكتبولي في التعليقات قد إيه عجبكم. أنا واثقة من دلوقتي. هدوق طبعا معاكم حتة وأقول لكم رأيي فيها بمنتهى الصراحة كالعادة. تحفة. السكر فيها مظبوط جدا. طعم القرفة والكاكاو ظاهر وواضح قوي قوي. يعني عايزة اقول لكم مغطي على طعم دقيق الذرة، عشان عارفة ان في اسئلة بتجيلي شبه كده. طعم دقيق الذرة مش باين تماما. كل طعم الكيكة عبارة عن كاكاو وقرفة. خطيرة، طعمها حلو قوي وهشة جدا. مش محتاجة بقى غير كوباية الشاي كده اللي تاكلي جنبها احلى قطعة كيك. بالنسبة للسعرات الحرارية في قطعة الكيك الواحدة، أنا بالنسبة لي قسمت الكيك على 12 قطعة. القطعة الواحدة فيها 50 سعر حراري، سعرات قليلة جدا. يعني تقدري تاكلي بدل القطعة 2 في وجبة السناك جنب كوباية القهوة بتاعتك أو القرفة أو أي مشروب هتشربيه. هتستمتعي بكيكة طعمها لذيذ جدا حقيقي، والله طعمها حلو قوي. وكمان هتحسي بالشبع، مش مجرد كيك عادي كده وخلاص، لأنه عالي جدا بالبروتين. ودقيق الذرة من أنواع الدقيق بجد اللي بتشبع قوي قوي في الوصفات عن تجربة. جربوا يا جماعة واحكموا انتوا بنفسكم. مستنياكوا اكيد تجربوا الكيك ده باي نوع دقيق من اللي قلتلكوا عليه ينفع في الوصفة، مش شرط خالص دقيق الذرة. وترجعوا تقولوا لي رأيكم في التعليقات، رأيكم بيهمني جدا. واشوفكم مع فيديو جديد، مع الف سلامة.